عمر يحرج قمر الطائي أمام اليوتيوبرز، شهد المزيد من التفاصيل. قام نور في آخر فيديو له بتوجيه رسالة قاسية نوعا ما لقمر الطائي، حيث شبه قمر بفاكهة وعلق عليها بهي الفاكهة مشوكة مثل البنات من جوا أبيض على أساس بس هن سود، ملمحا على أن قلب قمر الطائي أسود. وهذا التعليق دفع اليوتيوبرز الذين كانوا معه بالاستغراب منه، معلقين شو دخل. لكن البعض الآخر اعتبر كلام نورمار على قمر الطائي شيء عادي، حيث أنه قام بالرد على آخر تصريحاتها عنه في فيديو صبا الشمعة، حيث وصفت فريق نورمار بأنه لم يكن يعجبها. وأيضا جمهور قمر الطائي انتقد نورمار بخصوص هذا الموضوع. شو رأيكم انتم بخصوص هذا الخبر؟ والله بتشبه البنات بشوكوا بس من جوا ابيض على اساس، بس انه سود اللي عندنا. شو دخل؟ كثير على حبكم للفيديو اللي عملته. قلت لكم قبل هالمرة ما بيهمني اي شيء يجيب، بس مهم انكم تحبوه. بالفعل حبكم له جدا wow. ان شاء الله رح اسوي لكم شيء اقوى. واشتقت لاهلي. يا صباح الخير لاحلى ناس في مجرة درب التبانة. Hi، كيفكم؟ كالعادة gym yeah boy gym.